السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله في هذه الحلقة غادي نشوف واحد سوبر فاريابل وحده اخرى ولا سوبر جلوبال وحده اخرى ما عندهاش علاقة مع لي فورمولير. تقريبا عندنا غير هاد ثلاثة جيت بوست فايلز هما اللي عندهم العلاقة مع لي فورمولير. اليوم غادي نشوفوا لا سوبر جلوبال سيرفر. هاد لا سوبر جلوبال سيرفر فيها شنو كدير لينا؟ كنقدروا نشدوها نعيطوا لها من اي باج كنا فيها كيف ما كانت هاد لاباج. و شنو فيها؟ هي فيها دي انفورماسيون، فيها دي دوني على لاباج، على ليوتيليزاتور وعلى سيرفر. الى قبل ما نهبطوا لتحت نكتشفوها بطريقه واحده اخرى. الا مشيتوا لاباج ديالها جو بونسي كتبوا دولار سيرفر، ها تخرج لكم هنايا وقراو عليها تتشبعوا. حنا غادي نكتشفوها بواحد الطريقه واحده اخرى. غادي نمشيو نديروا لها مثلا برانت ار، حيت هي سي ان طابلو، هي سي اون فاريابل لي تيب اري. كنديروا هكا برانت ار سيرفر، كيخرجوا لنا كاع لي زاندكس ديالها ولا لي دوني لي زانفورماسيون. غادي يخرجوا لي هنا في الصفحه بشكل عشوائي. الا فتحتها في السورس كيخرجوا لي زاري على هذا الشكل. نقدر نقرا على لي زانفورماسيون ديالها، مثلا http host، هذا سي ان اندكس اللي لا فالور ديالو شنو هو دابا؟ هي لوكال هوست. علاش؟ لانني في اللوكال، لانني دابا في الباسي ديالي مانيش في واحد السيرفر. الا كنت في واحد السيرفر غادي تعطيني النون دومين ديالي، بحال مثلا كان النون دومين ديالي http www.google.com، غادي تكتب لي هنايا google.com. كتحيد هذيك http، كتحيد لي 3w، كتكتب لي غير السميه النون دومين ديالي، ما كان لا سلاش لا والو. google.com كان السميه ديالي مثلا فيسبوك http www.facebook، تكتب لي facebook.com. سي بون. عندنا بزاف ديال بون لي زانفورماسيون، كاين لي اوتيل كاين لي ماشي اوتيل، كل وحده وفوقاش نقدروا نخدموها. مثلا بحال انا هاد http هوست كنخدمها غالبا، كنخدمها هاد http accept. بون هاد الكونيكشن هادو بون سي با ترو اوتيل. http accept تقدر تكون اوتيل في شي حاله، في شي كا الا احتاجيناها. http accept بون شنو لاباج شنو هي عباره عن شنو؟ تكست، فيها تكست، فيها بون http يوزاج يوزر ايجنت. هاد اليوزر ايجنت هي السميه ديال النافيغاتور ديالي. ما عرفتش علاش كاع لي يوزر ايجنت كنت تكتبوا غير يوزر ايجنت في جوجل تقراو عليه. هو السميه هي كتعطيك المعلومات، ماشي المعلومات، انما نورمالمون خص تعطيك النافيغاتور اللي لوتيليزاتور فاتح فيه الموقع. مثلا انا كنت فاتح في كروم، نورمالمون كان خصهم يكتبوا لي هنايا غير كروم. كنت فاتح في موزيلا فايرفوكس، غادي يفتح لي يكتب لي غير فايرفوكس. هما كيعقدوها هنايا، ما عرفتش علاش. بحال مثلا دابا هنايا كاينه كروم، كاينه كلمه كروم، وكاينه ايضا كلمه سافاري. كيف ما صعيبه شي شويه باش تعرف انا نافيغاتور اكزاكتومون. كاين ناس اللي بون الا هبطنا هنايا يوزر، كتبوا غير يوزر ايجنت لونتيت نتاع voilà c'est une chaîne qui décrit le client HTML utilisé pour voir. voilà هنا كتبين ليكزامبل تاع موزيلا، مي هما كيديروا واحد لا فراس كبيره بزاف. مثلا كاين واحد vous pouvez utiliser cette valeur avec get browser. كاين كيقول لك خدمها مع get browser. الا مشينا هاد get browser حتى هي لقاوها الاغلبيه ماشي شي فونكسيون ما هو هذاك مجهد. شنو كيديروا؟ كاين شي وحدين كنا نهبطوا هنايا لتحت، كاين شي وحدين شوف شنو كيديروا، صايبين واحد لا فونكسيون سبيسيال ديالها. كيبقاو يفيريفيو شاك فوا، كيفيريفيو بالبريغماتش. حنا مازال ما قريناش هاد البريغماتش نتاع الريغكس، لي زيكسبرسيون ريغوليير. كيشوفوا واش ديك الجمله فيها مثلا كلمه كروم. الا كان فيها، كاين اللي كيقول لك الا كان فيها غير كلمه، لان كاع لي نافيغاتور الاخرين ما فيهمش هاد كلمه كروم من غير كروم. بحال مثلا كيقول لك على نافيغاتور الاخرين عاوتاني ما فيهمش شي كلمه. بحال موزيلا تلقى هنايا شي كلمه، مثلا تلقى موزيلا، تلقى كلمه موزيلا هنايا مكتوبه، الوغ كو هنايا في هاد الفونكسيون اللي هاد الناس دايرينهم كيفيريفيو واش كاينه ديك الكلمه. كل نافيغاتور عنده واحد الكلمه سبيسيال ديالو موجوده في هاد لا فراز.
كيبقاو يفيريفيو. المهم نورمالمون صداع الراس وصافي. كون زعما كانوا يديروا يكتبوا الجمله الكلمه ديالها قاده كون كانت احسن. نكملوا مثلا هنا لونكودين ماشي مهم بزاف. هنا اللونغاج يوتيليزي على حسب جو بونس هادي على حسب البيسي نتاع لوتيليزاتور، حيت كاين هنا دي زانفورماسيون تاع لوتيليزاتور، كاين تاع السيرفر وكاين تاع لاباج. هادي جو بونس نتاع لوتيليزاتور، لو لونغاج يوتيليزي نتاع لوتيليزاتور اللي مشينا نقلبوا عليها هنايا. لونغاج فين انا دابا؟ فوالا كونتوني دو لونغ تاكسبت راكات كورونت هي اللي اكزيست. بون هنا ما كتبينش واش ديال السيرفر ولا ديال لوتيليزاتور، ما يهمش، مي جو بونس ديال لوتيليزاتور. بون اف ار يو اس بون لي كوكيز كيعطيني لي كوكيز. بون حنا مازال ما شفناش لي كوكيز، ان شاء الله جو بونس نشوفهم في الحلقه الجايه ولا الحلقه اللي موراها. سيستم روت هنا يعطيني لو شومان، هو كيعطيني غير هذاك الدوسي الاول اللي هو سي ويندوز. الا كنت في السيرفر ديالي دابا راني في اللوكال، الا كنت في السيرفر مثلا غادي يعطيني واحد لو شيما واحد اخر. في لينكس ما كيكونش ديسك سي، كتكون واحد يعني الاغلبيه تاع لي سيرفر المزيانين كيكونوا نورمالمون كيكونوا لينكس. كيعطيك هنا واحد الروت في شكل بون هنا الكونفنت تقريبا الويندوز دايركتوري. هنا السوفتوير نتاع لي سيرفر اللي كاينين حاليا، كاين لاباتشي، كاين البي اش بي بالاخر بلا فيرسيون ديالهم. السيرفر نيم عندي السيرفر نيم ولا HTTP هوست تقريبا سي لا ميم شوز جو بونس. خصنا نمشيو نقراو عليهم. مثلا ها هو السيرفر نيم، le nom du serveur hôte qui exécute les scripts suivants. Ce sera la valeur définie. Bon, حيت تقدر تكون واحد الاختلاف صغير ويتغير هاد لا فالور. اون جينيرال باش نفيريفيو واش رحنا في لو سيت ديالنا ولا ماشي في لو سيت كنستعملوا HTTP host. هذا HTTP host مثلا كاين شي ناس بون فاش كنوليو كنخدموا للشركات وداكشي كتولي ملزم علينا نخدموا في واحد السيرفر. عندنا السيت ديالنا في واحد السيرفر والسيت لو ميم كونتوني تاع السيت دايرين لواحد لا كوبي في اللوكال هوست. كيف فاش كنبغيو نديرو شي تعديلات ولا ما كنديروهاش على السيرفر ديريكتومون، لحقاش كيكونوا فيه الناس داخلين خارجين. كيف الا درنا شي تعديلات وقع شي ايرور ما جاياش عاوتاني السيت يطيح ولا شي حاجه تبان لي زوتيليزاتور تبان لهم ديك ليرور. ولا كيف كنديروا لي تيست و لي موديفيكاسيون في اللوكال عاد كنقلوا داكشي للسيت. كيف دي فوا كتولي ملزم علينا اننا نفيريفيو واش رحنا في اللوكال ولا في الاخر في السيرفر. باش مثلا غادي ندير لكم انا واحد لا فيريفيكاسيون. نشوف دابا هذا قلنا سي ان طابلو. كيف الا بغينا اي فالور كنكتبوا سيرفر كنفتحوا المعقوفات نتاع ان اري وكنختاروا اي اندكس من هادو. اي اندكس بغينا، مثلا بغينا HTTP host كنديروا هاد HTTP host. مثلا بغينا نفيريفيو واش رحنا في السيرفر ولا في اللوكال كنديروا if هاد السيرفر HTTP host if هاد الاندكس يساوي local host. الا كان يساوي local host مثلا غادي ندير واحد لو سكريبت، واحد نيكزيكوتي واحد لا كوموند كيما كانت ولا بليزيور كوموند. ولا الا ما كانتش ما غادي يدير لي والو. الا كنا في سيغ لو سيرفر غير ما غادي يدير لي والو مثلا. دونك نكملوا فين كنا. خلينا هنا في سيرفر نيم قلنا تقريبا سي لا ميم شوز كهذا HTTP host. سيرفر اذر والريموت اذر. بون هذا البورت راه باين هو البورت اللي راني مكونيكتي منه. سيرفر اذر وريموت اذر. جو بونس سيرفر اذر كيعطيني لادريس اي بي نتاع السيرفر، لادريس اي بي دو سيرفر، لادريس اي بي دو سيرفر. ولكن هذه ريموت اذر، هاد ريموت اذر لادريس اي بي دو كليون. هادي يعطيني لادريس اي بي نتاع السيرفر ديالي، حقاش كل سيت عنده واحد لادريس اي بي ديالو. و ريموت اذر DDR كتعطيني لادريس اي بي نتاع لو كليون. فاش لو كليون كيبغي يتكونيكطا لو سيت ديالي كيمشي للسيرفر، السيرفر كياخد كاع المعلومات ديالو مثلا بحال الاي بي
بحال لي كوكيز اكسيتيرا، وكيرجع له لاباج. كيف انا نقدر نريكوبير هذاك الاي بي ديالو. بو هنايا في الاي بي عطيني غير لي بي تاع اللوكال. الا كنت في ان سيرفر غير غادي يعطيني لي بي تاع ليوتيليزاتور اللي فتح ديك لاباج. جو بونس كلير ما تحتاج شي تفسير اكثر من هكا. عندي دوكيمون روت. دوكيمون روت كتعطيني بون سي وامب بون سكريبت نيم. هنا يعطيني لو شومان ابسولو نتاع لاباج ديالي. الا كنت فاتح اندكس بوين بي اش بي ولا اي باج كيما كانت، غادي يعطيني لو شومان ابسولو ديالها. كانت داخل عاوتاني في شي دوسي غادي يعطيني السميه ديال داك الدوسي اكسيتيرا. البور عاوتاني الريموت بور، هذا نتاع السيرفر، هذا نتاع بون الميثود اكسيتيرا ريكوستيوري. هذا عطاني لي دوسي لي جو بونس با واش غير دوسي واحد. الا كان مثلا اندكس بون بي اش بي لداخل عاوتاني في شي دوسي واحد اخر، مثلا فتحو مانيش فاتحو بي اش بي، نمشيو لو دوسي مثلا بي اش بي فايلز. بون انا هاد اندكس بون بي اش بي ندخلو هنايا في فايلز، وغادي نمشي نريكوبيري هنايا فايلز. حيدت هذيك اندكس بون بي اش بي، نفتحو باش نرجعلو هادي سي بون فايلز. هادي اللي بغيت. الا مشيت لهنا مثلا شوفوا شنو عطاني. الا كان واخا داخل في واحد لو دوسي واحد اخر كيعطيني حتى السميه ديال داك لو دوسي. عاوتاني هنايا شوفوا عطاني هادي وزائد السميه ديالو. لا ميم شوز بور بي اش بي سيلف تايم ريكويست. هادي لو تايم ستامب نتاع الوقيته اللي تشارجات فيه لاباج. هذا التايم ستامب بالفلوت. التايم ستامب يعني داكشي مدقق بوان شي حاجه، يعني حتى ثواني ولا ميلي سيكوند وداكشي. كاين واحد اخر عاوتاني مثلا الا زدت دي بارامتر جيت الا زدت دي بارامتر جيت كاينه واحده اخرى تما كتبين لي دوك لي بارامتر جيت. جو بونس شي وحده ما بانتش. كويري سترينغ هي دابا بانت. كويري سترينغ كتعطيني لي بارامتر جيت. ودخلت عاوتاني حتى في الريكويست يو ار اي دخلتهم لي حتى هي السكريبت نيم بي اش بي نيم. دونك هاد لي زانفورماسيون كاملين تقدروا تزيدوا تقراو عليهم هنايا، كل وحده عندها الديتاي ديالها. راه كاين شي وحدين ما بانوش هنايا، هما بحال هادي اوت تايب ما كيبانو، يعني حتى كتكون واحد مثلا بحال هاد الاوت تايب. بون ما عطينش انا دي زيكزامبل ماشي مشكل. هاد لي زانفورماسيون علاش كنستعملو تقريبا في لي كونديسيون. كنفيريفيو واش كاينه هاد لانفورماسيون وكنديرو شي حاجه او باراليل. بون ما كانش شي حاجه يعني اللي صعيبه ما فيهاش، يعني جو بونس با واش تستاهل الشرح بزاف. وريتكم اكزامبل تاع اتش تي بي هوست. دونك قلت لكم تقدروا تدخلوا لاي وحده فيهم ديروا غير ايكو. مثلا بغينا نبينو بلوتو نكتبو سيرفر مثلا بغينا الاي بي نتاع ليوتيليزاتور سيرفر ريموت اذر. كندخلو هنايا كنلقاو لي بي نتاع ليوتيليزاتور، ماشي شي حاجه صعيبه يعني. هادي سانفورماسيون كنفيريفيو بيهم. فوالا سي تو. دونك فوالا دونك حتى المره الجايه ان شاء الله. مع السلامه.